شاء الله تبارك الله. نسأل الله الجنة. إله إلا الله. في الطريق إلى شلال أضربيلي. هنا بدأنا في الاتجاه إلى الشلال. وهنا وصلنا إلى الشلال تقريبا. النزول إلى الجهة الأخرى لمقابلة الشلال. لا إله إلا الله. أمطار غزيرة الآن في شلالات أثربيلي. هذه المياه تتدفق بسرعة. الله الله الله. هذا الشلال الثاني الآن سننزل إليه.
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أنهار عظيمة سبحان الله العلي العظيم. لا إله إلا الله، جنة الله في أرضه، سبحان الله العلي العظيم.